بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم من جديد في هذا التمرين التطبيقي الخاص بالنواة المرن الرأسي لو بوندول إلاستيك فيرتيكال. رأينا في الحصة الماضية الجزء الأول وهو يتعلق بالحركة بدون احتكاك ولكن بسرعة بدئية غير منعدمة. الآن نمر إلى الجزء الثاني فهو يتم باحتكاك فروتمون نون نيجليجابل، احتكاكات غير مهملة، حيث يتم وضع. إذا يمكنكم توقيف الفيديو وقراءة المقدمة، هذه المقدمة إذا سنقوم بشرحها الآن. إذا حاول قراءة هذه المقدمة بتمعن، إذا سنشرحها الآن. ماذا يحدث في هذا الجزء؟ إذا في هذا الجزء يتم وضع هذه المجموعة داخل سائل، مثلا داخل إناء، مثلا نعتبر هذا هو الإناء. في هذه الحالة هي وضعية توازن، ان ليكيد. هنا قلنا ان ليكيد. إذا سيأخذ الجسم وضعية توازن معينة، ويكون هذه هي الإطالة عند التوازن، نسميها دلتا ال زيرو بريم. ودائما في نفس الإناء يتم إزاحة الجسم نحو الأسفل، ثم يتم إطلاقه بدون سرعة بدئية في هذه الحالة، فيقوم بحركة تذبذبية. نأخذ مثلا لقطة معينة، تنأخذ هذه اللقطة تي. إذا هذه اللقطة تي الأنسوب ديالها لاكوت هي زد، والأنسوب هو من النقطة أو أصل المعلم حتى لهاد زد. إذا هذا هو زد. لاحظوا معايا الإطالة الكلية باش ننتبهوا هذه المسألة مزيان. الإطالة الكلية، إذا هذا الطول الأصلي، الطول الأصلي للنابض هو هذا. في اللحظة تي هذا هو الطول النهائي. الإطالة ليلونغاسيون دون سوكا هي هذه، نسميها دلتا ال في اللحظة تي. ولاحظوا هندسيا دلتا ال كما رأينا في الحصة الماضية، دلتا ال هي ماذا؟ دلتا ال هي دلتا ال زيرو بلس زد، هي زد بلس دلتا ال زيرو بريم. نسميها دلتا ال زيرو بريم لأنها مختلفة. الإطالة الآن في التوازن في السائل تختلف عن الإطالة في الهواء، أن هناك دافعة أرخميس تكون في هذه الحالة. إذا هذا ما يخص الوضعية التي لدينا الآن. إذا يتم وضعهما في سائلين، يعني سنوضعهم في زوج السوائل، مثلا تجربة في السائل الأول وتجربة في السائل الثاني، دون دو ليكيد. كل تجربة تعطيني يتم تمثيل المنحنى بواسطة الجهاز المناسب، تمثيل المنحنى زد بدلالة الزمان، يعني زد بدلالة الزمان. الآن نبدأ نقرأ السؤال الأول. Associer à chaque courbe le régime d'amortissement correspondant. يعني ما هو نظام التذبذبات بالنسبة لكل حالة. إذا على بركة الله نبدأ الجواب على السؤال الأول. لاحظوا معي، نبدأ بلا كورب 1. لا كورب 1. لاحظوا لا كورب 1 تذبذبات تغيرات زد، ف l'amplitude de Z diminue، وسع زد يتناقص. إذا كان الوسع زاد يتناقص نقول أن لو ريجيم إلي on dit que le régime est pseudo périodique، النظام شبه دوري، pseudo périodique. هذا اللي مطلوب هو لو ريجيم d'amortissement. لو ريجيم dans le premier cas il est pseudo périodique، شبه دوري. بالنسبة للتعليل أفضل، واخا أنا ما مطلوبش أنا التعليل، إنما الأفضل عودي ديروا التعليل. في الامتحان الوطني ديروا التعليل، ربما يكون داخل في النقطة، واخا ما قالوش هنا جوستيفي. إذا التعليل هو كار l'amplitude on dit l'amplitude des oscillations. إذا ممكن نقولوا وسع التذبذبات ولا وسع زاد. l'amplitude des oscillations diminue au cours du temps. نمر الآن إلى لا كورب 2. لا كورب 2، لاحظوا لا كورب 2 هي هذه. فلاحظوا هنا الوسع يتناقص ثم ينعدم مباشرة دون تذبذب، يعني دون أن يتغير نحو القيم السالبة. يعني أن الجسم إذا أطلقنا الجسم يتحرك نحو الأعلى ثم يقف مباشرة هنا، يعني لا يصعد إلى الأعلى، يعني ما تطلعش الفوق، يوقف مباشرة في موضع التوازن، يعني حيث زد يساوي 0.
إذا هذه الحالة سببها هو كون الاحتكاكات كبيرة. Les frottements sont grands. Sont grands. Donc, sont importants. Donc, la courbe 2, on a pile, c'est un régime. تعرفوا بأن في حالة عدم وجود تبدل تسمى un régime apériodique. نظام لا دوري. Car il n'y a pas, donc la بتعلو تقولوا il n'y a pas d'amortissement. Pardon, d'oscillation. Il n'y a pas d'oscillation. Oscillation. ليس هناك تذبذبات. هذا هو السبب على كون نظام نقول عنه لا دوري. نمر الآن إلى السؤال 2-2. نقرأ جميع السؤال. On choisit le plan horizontal auquel appartient le poids O, origine du repère R au K, comme état de référence de l'énergie potentielle de pesanteur. EPP est égal à 0. لأن المستوى هذا لو بلون هذا حيث عفوا هذا لو بلون حيث Z يساوي الصفر بتنتمي له O يعني هذا لو بلون اوريزونتال. إذا هذا لو بلون اوريزونتال تعتبر فيه طاقة الوضع منعدمة تقالية énergie potentielle de pesanteur elle est nulle. يعني الجسم مركز القصور إذا كان في هذا المكان فطاقته منعدمة، وإذا كان فوق المستوى تكون طاقته موجبة تقالية، وتحت هذا المستوى ستكون طاقته سالبة. يعني أن الريفيرونس أو لوريجين ديال l'énergie potentielle هو هذا لو بلون كي باس باغ أو. داكور. ثم ماذا أيضا في المعطيات؟ Et l'état où le ressort est non déformé comme état de référence d'énergie potentielle élastique. EPE est égal à 0. بالنسبة l'énergie potentielle élastique المرجع ديالها يعني فين هو الريفيرونس يعني لوريجين ديالها هو هذه الوضعية حيث النابض غير مشوه. هذه الوضعية هذه الوضعية تكون فيها طاقة النابض تساوي élastique pardon طاقة المرنة EP élastique est égal à 0. إذا هي لوريجين في هذه الحالة طاقة تخالف صفر طاقة تخالف صفر EPE. إذا هذه المعطيات مهمة جدا لتحديد تعابير EP. Pour les oscillations correspondant à la courbe 1 nous نعتبروا la courbe 1. Trouver السؤال الأول à un instant T l'expression de l'énergie potentielle يعني EP potentiel plus EP élastique en fonction de K, Z, delta L0', etc. إذا مطلوب هنا هو تعبير EP. تعبير EP énergie potentielle. إذا l'énergie potentielle هناك نوعين من l'énergie potentielle كاين جوج الأنواع كاين l'énergie potentielle de pesanteur et l'énergie potentielle élastique المرنة. هذه تتعلق بالارتفاع تتعلق بتشوه النابض بإطالة النابض. بالنسبة للإنرجي بوتنسيال دو بوزونتور إذا نحاولوا نديرو وحدة بوحدة بي بوتنسيال تتعرفوا التعبير في الرياضيات في الفيزياء شفتو في الصمدية هو ام جي زد بلس كونستانت، ولكن هذا التعبير يكون إذا كان الجسم فوق الحالة المرجعية. إذا كان فوق الحالة المرجعية الآن الجسم تحت الحالة المرجعية في هذه الحالة في هذا الشكل، وأيضا المحور لاحظوا المحور نحو الأسفل. إذا التعبير اللي كنتو شفتوه في السنوات الماضية بالنسبة للمحور يكون نحو الأعلى، هنا المحور نحو الأسفل نديرو ناقص تنضيفو هنا موان ام جي زد بلس كونستانت. هنا محور متجه نحو الأسفل، إذا كان محور متجه نحو الأعلى غنديرو هنا طاقة هي ام جي زد. إذا موان ام جي بلس كونستانت نحدد هذه الثابتة نحددها بطريقة معروفة الشروط البدئية. قلنا EPP الثابتة تسمى ثابتة مرجعية est égal à 0 pour لاحظوا إذا كانت طاقة الوضع منعدمة كم يساوي زد. إذا الجي يوجد هنا كم يساوي زد يساوي صفر. إذا عوضنا معطيات EPP بزيرو moins mg fois 0, on a envie de 0 plus c, et donc c est égal à 0. La constante est égale à 0. Alors EPP est égal à moins mg z. هناك طريقة أخرى إنه كاين اللي يقرا واحد الطريقة أخرى يعني في القسم في السنة الماضية في الأولى بكالوريا هي نستعملوا هذه العلاقة EPP هي moins mg z
موان زد زيرو موان زد زيرو يعني ام جي زد موان زد افيك زد زيرو هو لابسيس ديال ليطا دو ريفيرونس ولا لا كوت دو ليطا دو ريفيرونس ونسوب ليطا دو ريفيرونس. لاحظوا الان ليطا دو ريفيرونس كي لي سون سا كوت يعني شنو هو الانسوب ديالو هو صفر، الرسوب ديالو او الانسوب هو الصفر. ها يمر من اصل المعلوم. اذا اون زد زيرو اتيكال زيرو، الا عوضناها غنلقاو او بي بي موان ام جي زد. اذا نفس العلاقه. هذا ما يخص او بي بوتونسيال. الان نمر الى او بي élastique. EP élastique, il y a 1 demi-K دلتا ال كاري بلس. هذه العلاقة الأصلية. il y a 1 demi-K في الإطالة تتعلق بالتشويه الإطالة وكاري بلس كونستانت. EPE تيغال زيرو. لدينا طاقة الوضع منعدمة أو طاقة الوضع المرنة منعدمة متى؟ si le ressort n'est pas déformé. ما معنى le ressort n'est pas déformé؟ يعني كم تساوي الإطالة هنا؟ الإطالة هي صفر دلتا ال pour دلتا ال اتجال à 0. الإطالة هنا منعدمة هنا ال 0 مع ال 0 منعدمة لأن النبيض غير مشوه. إذا عوضنا هنا نعوض هنا صفر تساوي 1 دومي كا فوا صفر بلس كونستانت، يعني أن لا كونستانت هي صفر. إذا أو بي أو هي 1 دومي كا دلتا ال أو كاري. ونعوضها بدلالة قبل قليل. لاحظوا في بداية الحصة قلنا أن دلتا ال هي ماذا؟ هي زد زائد دلتا ال زيرو. هذا الشيء قلنا في الأول. إذا بالتالي نعوض دلتا ال بزد بلس دلتا ال زيرو بريم أو كاري. إذا هذه هي أو بي إلاستيك. إذا ما هي أو بي توتال؟ هي أو بي بوتنسيال بلس أو بي إلاستيك إتيغال موان إم جي زد بلس 1 دومي كا زد بلس دلتا زيرو بريم أو كاري. ننشر هذه العلاقة، ننشر هذه المتطابقة الهامة وفي نفس الوقت نديرو ديفلوبمون. هي كا زد كاري بلس لاحظوا 2 زد فوا دلتا ال زيرو فوا واحد على جوج غتختزل الاثنين غتبقى كا زد دلتا ال زيرو زائد 1 دومي كا مضروبة في دلتا ال زيرو او كاري. دونك هنا عندنا متطابقة هامة ايدونتيتي غوماركابل. إذا تساوي نعمل هنا. لاحظوا هنا لدينا زد وهنا لدينا زد. نعمل بزد فنجد كا دلتا ال زيرو موان ام جي ويبقى هنا 1 دومي كا زد كاري بلس 1 دومي كا. لاحظوا هذه العلاقة. قلنا سابقا في وضعية التوازن تكون بي تساوي تي زيرو من حيث الشدة P est égal à T0. Donc on a P est égal à T0 prime implique que MG est égal à K delta L0 prime. وبالتالي هاد MG تساوي K delta L0. إذا هذا الفرق يساوي الصفر سينعدم ويبقى لنا EP هي 1 demi K Z carré plus 1 demi K delta L0 prime. On peut factoriser par 1 demi-K et on va obtenir cette relation pour l'énergie potentielle totale. Il y a l'énergie potentielle. هذا ما يخص l'énergie potentielle. هذه العلاقة مطلوبة en fonction de لاحظوا التمرين en fonction de quoi? De K, Z et delta L0 prime. إذا نديرو هنا delta L0 prime. يعني في وجود السائل، يعني وجود احتكاكات. إذا هذا ما يخص السؤال نجاوب السؤال جوج واحد. نمر إلى السؤال جوج. Calculer la variation de l'énergie mécanique de l'oscillateur entre les instants 0 et 0,2 et 0,4. إذا هنا عندنا T2 وهنا T1 0,4 سكند. إذا مطلوب هو تغير الطاقة الميكانيكية بين اللحظتين صفر. إذا هذه اللحظة الأولى هي تي واحد واللحظة الثانية هي صفر ربعة. لدينا نفس السلم صفر جوج. إذا صفر ربعة هي هذه هي اللحظة تي دو. لاحظوا هنا لحظة تي دو الأنسوب ديال زد هو زد دو وهذا في اللحظة صفر هو زد. هنا لدينا 2.2 سنتيمتر وهنا عندي 2.4 عفوا عندي 1 جوج.
هنا 3. وبالنسبة لهنا 1.2.2 يعني 2.2 سنتيمتر. هذا هو الأنسوب ديال تي 2. إذا نبدأ البرهان. مطلوب هو دائما نبدأ بما طلب منا تغير الطاقة الميكانيكية. هذا التغير نكتبه على هذا الشكل. تغير الطاقة الميكانيكية يكتب دائما على هذا الشكل، هو ام فينال موان ام انيسيال. اللحظة البدئية هي تي 2، النهائية تي 2، واللحظة تي 1. إذا نديرو ام 2 موان ام 1. اي اون نعوض كل واحدة. بالنسبة ل ام 2 هي او سي 2 بلس او بوتنسيال 2 موان او ام 1 نعوضها ب او سي 1 بلس او بي 1. l'énergie potentielle. تعرفوا الطاقة الميكانيكية هي énergie cinétique و énergie potentielle. لاحظوا معي هنا on a T1 est égal à 0 et T2 est égal à 0,4 secondes. لاحظوا في هذه اللحظات T1 et T2 كيف هو Z. لاحظوا أن Z قصوي، il est maximal. donc Z est maximal. alors إذا كانت Z ماكسيمال فإن السرعة تساوي 0، وبالتالي الطاقة الحركية ستكون منعدمة. الطاقة الحركية منعدمة لأن السرعة هي ماذا؟ السرعة VZ هي DZ sur DT. إذا كان Z قصوي فالاشتقاق يكون منعدم، وهذه معروفة في الرياضيات. Z قصوي الاشتقاق منعدم. إذا هذا هو البرهان على هذه المسألة. إذا دائما إذا كانت، وبالتالي الطاقة الحركية منعدمة نغزو سينيتيك إنيل، وفي نفس الوقت طاقة الوضع تكون قصوية، لأن العلاقة السابقة التي رأينا إذا كانت زد ماكسيمال فإن أو بي ماكسيمال. إذا هنا لينيرجي بوتنسيال دائما هذه القاعدة عقلوا لها، أو بي سي أو بي إي ماكس équivalent que EC est égal à 0. والعكس صحيح، EC est maximal تكافئ E potentiel est égal à 0. d'accord. إذا هذا ما يخص تغيرات العلاقة بين الطاقة الحركية وطاقة الوضع. إذا لاحظوا معي الآن وبالتالي EC منعدمة. إذا EC2 et EC à l'instant est égal à 0. فتصبح العلاقة السابقة دلتا EM est égal à EP2. إذا غتمشي EC2 غتمشي EC1، غتبقى لنا EP2 moins EP1. EP2 نعوضوها هي 1 دومي كا باستعمال العلاقة السابقة. EP في اللحظة جوج هي 1 دومي كا Z2 أو كاري بلس دلتا L0 بريم أو كاري. لاحظوا الأمر ليس بتلك الصعوبة. و Z1 نعوضوها أو EP1 عفوا نعوضو Z1 بلس 1 دومي أو كاري، ثم يبقى فقط حساب رياضي. إذا نشرنا العلاقة 1 دومي كا Z2 أو كاري بلس 1 دومي كا دلتا L0 أو كاري موان 1 دومي كا Z1 أو كاري موان 1 دومي كا دلتا L0 بريم أو كاري. إذا الطرف سينعدم 1 دومي كا، إذا نفس العدد ونفس العدد هنا يبقى لدينا 1 دومي كا. نعمل مرة أخرى on factorise par 1 demi-K et on va trouver 1 demi-K Z2 au carré moins Z1 au carré, et voilà la variation de l'énergie mécanique. On va faire l'application numérique ici. Pour l'application numérique, d'accord, pour l'application numérique on a 1 demi pour K c'est 50 Z2. كما قلت لكم عدو نتابعوا لزد 2 إلا بغيت تلقاوها. عندكم هنا كل مربع فيه سنتيمتر، إذا 1 2 وتدريجة صغيرة. تدريجة صغيرة فيها إلا قسمتو 1 على 5 هي 0.2. داكور. بالتالي غتلقاو 2.2 ونحولوها للمتر. 2.2 10 موان 2 أو كاري موان بوغ Z0 c'est-à-dire Z1 il y a 3. إذا il y a 3 10 moins 2 au carré. إذا ما نساوش هادو كاري. Le taux facteur de 50 fois 1 demi. On va trouver delta EM est égal
si on fait l'application numérique, on va trouver moins 0, ou là on va voir moins 1, إذا تلقى moins 0.0 بالضبط هذه القيمة. الكتابة العلمية l'écriture scientifique, on va écrire moins 1,04 10 moins 2 joules. On peut aussi écrire moins 10,4 millijoules. Voilà la valeur de la variation de l'énergie mécanique entre l'instant T1, voilà T1, et l'instant T2. Donc, la variation de l'énergie mécanique. هذا ما يخص التمرين الخاص بنواة المرين الأفقي. إذا نشكركم على الانتباه، ونرحب بالمشتركين الجدد، ونشكر المشتركين الأوفياء على ثقتهم التي وضعوها فينا. نتمنى أن نكون عند حسن ظنهم. إذا لا تبخلوا علينا بالتعليقات، بالنسبة للضيوف الجدد بالضغط على زر الاشتراك، وحاولوا مشاركة المحتوى مع الآخرين كي تعم الفائدة بإذن الله. إذا نشكركم على انتباهكم. في حصص أخرى إن شاء الله سوف نمر إلى الكيمياء. إذا هدفنا الآن هو الكيمياء، سنمر إلى الأسترة والحلماء، ثم ننجز تمارين فيها، وأيضا سننجز تمارين وطنية بعد ذلك إن شاء الله. إذا نشكركم على الانتباه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.